أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم وإذ قال إبراهيم رب اجعل رب اجعل هذا بلدا هذا بلدا آمنا آمنا وارزق أهله وارزق أهله من الثمرات من الثمرات من آمن منهم بالله بالله واليوم الآخر واليوم الآخر. قال ومن كفر قال ومن كفر فأمتعه فأمتعه قليلا قليلا ثم أضطره ثم أضطره إلى عذاب النار إلى عذاب النار وبئس المصير. وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.